بركاني ملت منك يا جنين يا رومي عيت صبر ذا حدي وعش بوبي معاك هذو 10 سنين قدرت حسابي وصمت روحي غي وحدي يا منك ما جوشك كحلة العين يا العربية يا بنت عمي وسيادي ابقى وعلى خير يا مهاجرين من الغربة مليت نمشي لبلادي غدوة نمشي ان شاء الله قولوا امين ندخل وطني وارض ابي وجدودي راني نبكي على افراق الوطن الزين امن وحش لوالدين نيراني تقديل بكي على افراق الوطن الزين من وحش لوالدين نيراني تقدي عقلي طاير للبلاد بلا جنحين متوحش ناسي واهلي وولادي والغربة ما تدومش يخمم يا مسكين للمستقبل شوف كيفاش يعدي يبقى وعلى خير من هذا الساعة الوداع فرما صاحب الوداع يبقى وعلى خير من هذا الساعة الوداع فرما صاحب الوداع قلبي راه مجروح نبكي بالدمع اتفكرت شبوبي وصغري فيها ضاع شاو الحال دمتني لقيها طمعا اول مثل يقول الطمع خسر الاطباع خاطرك محمد تعين سردون مولا لا ميزو شلف في خاطر غاشي مران وسي ولا سيدي محمد بن علي كبار وصغار في خاطر ناس القطار وغاشي مازون قلبي راه مجروح نبكي بالدمعة اتفكرت شبوبي وصغري فيها ضاع شاو الحال دمتني لقيها طمعة اول مثل يقول الطمع خسر الطباع بلادي راهي اليوم تضويك الشمعة الجزائر تنوعت من كل نوع الشمعة الجزائر تنوعت من كل انواع بمعامل ياسرين قاموا بالصنعة فيها خير اكثر كل الناس شباع والرياضة زايدت ليها شيعة كأس العالم زاد للوطن ارتفاع خاطرك الشيخ احمد الدويس القصاب تاع ابن موسى وخاطر ابن يورا 55 ابقى وعلى خير يا مهاجرين انا غدوة خاوتي نمشي سعدي رافقني يا غريب نمشي مجموعين كانك خويا دير يدك في يدي نمشي ونخلو بلاد الكافرين هذا الرأي صحيح خوض من عندي حتى ناداش
الغربانين مهاجرين من عند الشيخ احمد المازني خاطر كاب اللحم غاشي ظهرنا الدور صغار.